أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله بل أحياء ولكن لا تشعرون ونقص من الأموال والأنفس والثمرات ونقص من
وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ما شاء الله ما شاء الله مضبوط ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فبأي مرج البحرين فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان
فبأي صدق الله العلي العظيم. درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ